نيفين الحلوة تحبكم. اهلا اهلا بوبيس، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله انتم بالف الف الف خير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد ويجنن. فكرة الفيديو اليوم هي حتكون بابا جاب هدية لملوكة، بس شنو هي الهدية؟ ما حد يدري. فإذا تريدون تعرفون شنو هي الهدية تابعوا للأخير، ولا تنسوا تحطون ال like وال share وال subscribe حتى نوصل 3000 مشترك. وآسفة اللي ما طلعت بهذا الترند مال اكتبوا لي hi، بس أنا لما سويت الترند وطلعتكم وراها ناس كتبولي فما اقدر اطلعهم، بس يلا اهم شي لا تزعلون، راح اسوي الجزء الثاني وراح اطلع كل اللي ما طلعتهم. قبل ما نبدا الفيديو لا تنسون like و share و subscribe. يلا نبدا الفيديو. انا صار لي كم جايب هيجي هدايا لبناتي، ليش اليوم ما راح اجيب لهم؟ بس لاي وحدة راح اجيب؟ خلاص راح اجيب الملوكة، لانه ذاك الشهرين جبت هدية رنيم وريم، فاليوم راح اجيب الملوكة. يلا هسه خليني اروح وانزل بدون ما احد يدري واطلع بدون ما احد يدري، حتى يجي صدق صدق مفاجأة. يا رب يا رب ما حد سمعني. هسه خليني اسد الباب بسرعة. بابا، شنو اللي بتسوي؟ ليش طالعة متوتر؟ انت شجابك هنا؟ ليش طالعة هنا؟ ليش ما تطبين للبيت؟ بابا، أنا سنة دا ألعب، قولي وين لاي؟ إلا تعرفين؟ يلا طبي يلا. أوب okay، شنو اللي بابا مخبي؟ معقولة معقولة؟ شنو هو؟ طب الحمد لله الحمد لله ما انكشفت، لأنه إلا شوية ردت انكشف، بس الحمد لله أنا واحد ذكي ذكي. يلا خليني أروح. بسم الله، شنو هاي؟ مو معقولة، وين بابا له يلوح؟ خليني اروح اقول لماما بابا طلع، بس ما ادري وين له يروح. ماما ماما، ها ها، ترى اسمع، مو اكثر من مرة تقولي لي. ماما، اذا قلت قولي ماما بابا طلع وقلت له وين طالع، وقال لي انت مو الا اقول لك وين طالع. معقولة انت تعرفين وين طالع؟ شنو هذا الفضول؟ يجوز طالع له شغل بس ما يريد احد هاي يعرف، بس كسر من هالشيء. okay، هاي فايدة الفضول. يعني شنو ماما؟ انا قاعدة اقول شغلة مهمة لبابا، شنو؟ قولي لي اياها. ريم، يلا الشغلة المهمة هي ان احنا نحبك، والشغلة المهمة اللي راح اقول لكم بالعودة. وصلوا بالوجه، انا اليوم ما متحملة احد. okay تمام، بسم الله بسم الله. بيها اليوم ماما ما متحملتنا، والله ما ادري، الله يعلم. زين صدق ليش ما متحملتنا؟ هسه يلا اي عادي، يلا هسه خبيته كلش كلش زين. يلا هسه خليني اصيح ملوكة وكل الجهال واقول لهم جهال أميرة تعالوا، أميرة تعالوا. هذا شنو رجع؟ خليني المشكلة اروح. يلا هاي شنو ضمارات؟ هسه تشوفون. يلا بابا بابا، شنو هاي؟ يلا يلا، اعتقد هدية، بس المن؟ اكيد الي. لا اكيد الي. اسكتوا بنات بلا افكار، خلينا نشوف شنو ابوكم جايب لكم. وهذا الشيء اللي اني جايبه لملوك ملوكة. انا قلت لكم انا اللي حاخذه، انا قلت لكم. يلا يلا، لوهو لوهو لوهو، بس تحتاجون تشوفوها. يوصل لكم جبنا هدية. اسكتوا، قبل شهر جبت لكم. شو قبل شهرين؟ وينك واحد يقطع عن الهدايا لابنه بشهرين؟ تسكتي يلا اسكتي. زين جاب لك 1 2 3. الله والله حلو. الله بابا، ليش ما جبت لنا مثل هاي؟ بنات انتو كبار، شلون تاخذون؟ يلا هذا مال الاطفال، تبغون اجيب لكم مال الاطفال؟ والله حلو. الله والله حلو، تلعبين بيه برا، مو توسخين البيت، بس هو نظيف. الله ايش قد حلو. حبيبتي حبيبتي بالعافية. الله يعافيك بابا، شكرا حبيبتي حبيبتي. بس هاي هي فكرة الفيديو، ان شاء الله تعجبكم هاي الفكرة. اني يعني اخترعتها، ما اخذتها من احد، وان شاء الله تعجبكم الفكرة، فحطوا like واشتراك وبس، bye bye.